اول اغنيه استطاعت فيروز ان هي تسجلها، وده يعتبر بدايه تاريخ فيروز، بدايه كتابه اسم فيروز في سجلات التاريخ الفني، مش في لبنان وانما في المنطقه بالكامل. كانت اغنيه تسمى اغنيه عاشق الورد. الاغنيه من كلمات محمد السباعي وتلحين حليم الرومي، وهذه الاغنيه هي الاغنيه الاهم في تاريخ فيروز، عاشق الورد. انا ابيع الورد الورد ورد اطفي اليد اليد، انا ابيع الورد الورد ورد اطفي اليد اليد، ابيض على احمر وجماله وجماله.